خوتنا السلام عليكم. شوف راني طلبت من عندها الاذن باش تصورها هذه المراة هي وولادها، فهمتوا؟ هاي ولاية بسكره، ما كانش اللي ما يفوتش عليها. هاكم تشوفوا في الطوموبيلات، هاي وراهي كيما الجامع جلال لاندو، ما كانش اللي ما يعرفهاش المراة هذه بها بولادها. وشوفوا راجلها خاوتي في الحالة اللي راهو فيها، شوفوا في ختمه رمضان هذه. راجلها ما يقدر حتى يتحرك ما والو. Les couches ما عند حتى باش يشري les couches، يا عنده كلوه واحدة يمشي بها. خاوتي عاونوها من جيتك وجه ربي، عندها ملايكات ها وراهم اخوتي، شوف ها ملايكات هي ها ياكم تشوفوا فيها كراه، ما عندها حتى حاجة، ما عندها حتى واحد يعاونها، ما تقدر تخدم والو اصلا. هذه برك اغزروا كيف قايمة براجلها، جيب فيه تكر فيه منا خاوتي في ختمه رمضان، في ختمه رمضان يا خاوتي. شوفوا كيفاه تعاونوها من جيتكم وجه ربي. ها هو خاوتي اللي يحاول يصدق ولا زكاة هاي ديما هنا، واني نخلي لها ال numéro téléphone تاعها نخليه لكم من لهنا. الناس تعاني يا خاوتي، الناس راهي تعاني، ما احنا نعاونوا شي نقدروا عليه، نعاونوكم شي نقدروا عليه، mais عاونوها خاوتي على وجه ربي عاونوها. انا درت فيديو هذا لولاية بسكرة خاوتي، لي عاون شي يقدر عليه، هذا ما نقول لك انا ما قدرتش خاوتي. ها والحاجة تشوف في حالته ما يقدر يتحرك ما والو، ما عندها باش تشري couches، ما عندها والو خاوتي. من جيتكم وجه ربي عاونوها، من جيتكم من وجه ربي. والسلام عليكم. دوك نخلي لكم numéro téléphone تاعها، عيطوا لها ليها هي وعاونوها هي، كلموها وارواحوا لها منكم لها. السلام عليكم.